بسم الله الرحمن الرحيم. شني هذاك في قبابة وسكت خرج فارق. زعما قال له. باش توصل بالانسان انه يستهزئ بالقران الكريم، هنا خصنا نوقفوا. هنا كاين اللي غيتفق معايا وكاين اللي ما غيتفقش معايا. بالنسبة للناس اللي ما غاديش يتفقوا معايا، شنو في نظركم خصنا نديروا؟ واش نصفقوا لهاد السيدة وندعموها ونقول لها برافو عليك ونقولوا لها مزيان هادشي اللي درتي بالقران؟ انا ما كنقولش انها خسرت الهضرة فيه، ولكن الطريقة كيفاش قرات وكيفاش استهزأت به، هذا هو المشكل. ملي كتشوف انسان عنده ما بين 60 70 عام وكيستهزأ بالقران، هذه راه كارثه. وهنا خصنا نخدموا عقلنا شوية ونخلوا العاطفة بعيده، حيت هذا راه قران، كلام الله، ماشي ختها ولا راجل بنتها او لا راجل ختها. باش تخرج هاد السيدة هادي وتستهزئ بكلام الله، فشنو بقى؟ تجارة في المآسي شفناها، بنادم كيورينا المفاتن ديالو حتى هي شفناها، بنادم كياخذ سخط الوالدين شفناها، بنادم كيصور ميت في بلاصة ما يغطيه او لا يترحم عليه كيصورو كيوريه لينا، حتى هي شفناها، بنادم كيبيع مرتو على قبل فلوس يوتيوب والتيك توك والانستغرام، حتى هي شفناها. واليوم كنشوفوا هاد السيدة هادي خارجه كتستهزئ بالقران بواحد الطريقة للاسف. وزيدك واحد القضية اللي صعيبة بزاف هو في هذا المقطع هذا. المهم اللي دخلت عليك قالت لك انا غير فاعله خير. انا غير فاعله خير. المهم كتكتب. والله هذا القسم اخوتي، والله والقسم اخوتي وهذا المصحف الله، قالت لي انا غير فاعله خير. ومن دخلت مع خويا. كلشي عارف ان كتاب الله او القران ما كنكتبوش فيه الا في حالات قلال، الا كنا باغي نديرو السحر او الطلاميس. وهذا الشيء اللي كنشوفو قدامنا دابا، هاد النسيب ديال الشريفة كان داير live، كان هاز قران في يدو كيحلف به، والناس في التعاليق كيقولوا ليه بان داك القران اللي هاز راه فيه شي كتبه غريبه. رد عليهم وقال لهم راه ما شافوش. واش انت هزيتي المصحف ودورتي وحلفتي به وعاودي دورتي وعاودي شتي داكشي وكتقول انك ما شفتي والو؟ وهادشي اللي شافوه بزاف ديال الناس، وشافوا ان حلف به بهاد الطريقه، كما لاحظوا بزاف ديال الناس ان هذاك راه طلاميس. لا يفلح الساحر حيث اتى. راه حتى ملي دور المصحف راه كيبان لينا عاوتاني كتبه اخرى في الوجه الاخر ديال المصحف. وهنا جوج حوايج لا ثالث لهم: يا اما كيديروا طلاميس باش يطلعوا القنوات ديالهم، يا اما باغي يدير ال buzz. وديما بحال هاد الناس كيكون ديما عندهم الحلول وديما عندهم الاجوبة لكل شيء واي حاجة طرات واي حاجة شافوها الناس، حيت خرجوا في فيديوهات وقالوا ان هما ما شافوش ديك الكتبة على المصحف، غير المتابعين هما اللي لاحظوها ولصقوها في جارتهم، قالوا بانها طلبات من عندهم القران وسحرات ليهم فيه. كما كيعرف المغاربة كاملين ان اي دار فيها القران، ما عمر شي واحد طلب القران مع شي واحد. القران كيتعطى هديه، ولكن باش كيتطلب ما عمري ما سمعتها. والسؤال ديالي المتابعين ديال هاد الناس واللي كيدعموهم ولا كيوقفوا معاهم، فين وصلتوا بالمعرفة والمعلومات القيمة اللي عطاوكم هاد الناس واللي كيقدموا لكم؟ اش كتستافدوا؟ واش داكشي اللي استفدتوا من عندهم بان عليكم ولا باقي؟